من بيع الخبز إلى دائرة الحكم، فتاة أذهلت العالم كله ووضعت مع أقوى نساء الكوكب، ثالث رئيسة للوزراء في فنلندا وأصغر رئيسة حكومة في العالم. تربت في عائلة مثلية وعملت في سن صغير لتكمل دراستها، وفي النهاية باتت المرأة الأولى في فنلندا، سانا مارين، رئيسة السعادة. في نوفمبر من عام 1985 ولدت مارين في العاصمة الفنلندية هلسنكي، وقبل أن تدخل المدرسة تنقلت سانا في عدة مدن، حيث عاشت لمدة في مدينة إسبو على خليج فنلندا، ثم في مدينة بيركالا، حتى انتقلت مع عائلتها إلى مدينة تامبيري، وهي بعمر صغير جدا انفصل والديها، وذلك بسبب إدمان والدها لوري على الكحول، لتنتقل للعيش مع والدتها، والتي بدورها كانت لديها شريكة في المنزل، وهم من قاموا بتربيتها سويا حيث كانتا مثليتان، لتعيش وتتربى مارين بذلك في عائلة مثلية، إلا أنها أكملت دراستها على أكمل وجه، وتخرجت من مدرسة بيركالا العليا عام 2004، وسريعا دخلت عالم السياسة، فهي وبسن 19 انضمت لمنظمة الشباب الديمقراطي الاجتماعي التابعة للحزب الديمقراطي في فنلندا. وخلال ذات الفترة كانت سانا بحاجة الأموال لإكمال دراستها الجامعية ومساعدة والدتها في ذات الوقت لتبدأ العمل في مخبز صغير، ثم عملت كأمينة صندوق في عدد من المتاجر، حتى تخرجت من جامعة تامبيري بدرجتي البكالوريوس والماجستير في العلوم الإدارية، لتكون على بعد خطوة من دخول عالم السياسة الحقيقي. في العام 2010 بدأت محاولات سانا مارين الحثيثة، حيث ترشحت عدة مرات لانتخابات مجلس مدينة تامبيري، لكنها فشلت مرارا، حتى العام 2012 حيث تم انتخابها وباتت رئيسة مجلس المدينة وهي في عمر 27 عاما. وفي العام 2014 انتخبت كنائبة ثانية لرئيس الحزب الديمقراطي الاجتماعي في فنلندا، وفي العام الذي تلاه وصلت للبرلمان الفنلندي، وذلك كنائبة عن دائرة بيركانما الانتخابية. وفي العام 2017 اكتسبت مارين شهرة واسعة، حيث أعيد انتخابها كرئيسة لمجلس مدينة تامبيري على الرغم من كونها نائبة بالبرلمان. كما بدأت بمشاركات فيديوهات لها عبر يوتيوب تضمنت اجتماعات لها وصفت بالمثيرة للجدل، حيث كانت تتناول قضايا اجتماعية بارزة فيها، ما منحها جماهيرية وشهرة أوسع في فنلندا، لتحصل على منصب وزيرة النقل والاتصالات في يونيو من عام 2019، وتدخل بذلك مقرات ومكاتب الوزراء، الأمر الذي مهد لها الطريق أكثر للوصول للمنصب الأبرز والأهم. في العام 2019 عاشت فنلندا حالة من الاضطرابات، وذلك على خلفية قيام عمال البريد بالإضراب احتجاجاً على تخفيض رواتبهم عدة مرات، الأمر الذي أدى لقلق في أوساط الحزب الديمقراطي الذي يتمتع بأغلبية مقاعد البرلمان، وفي ذات الوقت رئيسه آن تيرين الذي يشغل منصب رئيس الوزراء في البلاد، ما دفع الحزب للبحث عن بديل مناسب وحل سريع للمعضلة التي أدت لتوقف رحلات الطيران والقطارات أيضاً، ليعلن الحزب الديمقراطي الاجتماعي في ديسمبر من ذات العام ترشيح سانا مارين لرئاسة الوزراء في فنلندا، الأمر الذي أدى لنشوب صراع بينها وبين ري الذي تمسك في المنصب كونه رئيس للحزب أيضاً، إلا أن الأمر انقلب سريعاً عليه، حيث جرى تصويتاً ضيقاً داخل الحزب فازت فيه مارين بأغلبية ساحقة، ومن ثم صادق البرلمان على أحقيتها بشغل المنصب لتصبح رئيسة للوزراء وهي بعمر 34 عاماً، وباتت حينها أصغر رئيسة للوزراء في فنلندا والعالم، حتى انتزع منها اللقب سيباستيان كورتيس مستشار النمسا عام 2020. كما تميزت حكومتها بتواجد العنصر النسائي بشكل رهيب، حيث شغلت النساء 12 وزارة من أصل 19، حتى لقبت فنلندا بالدولة التي تحكمها النساء، وصنفت الدولة في ذات العام كأسعد دولة في العالم. لم تتوقف مارين عند هذا الحد، ففي يونيو من عام 2020 باتت رئيسة للحزب الديمقراطي بدلاً من ري، وقد نجحت خلال فترة حكمها الممتدة حتى الآن بتخطي عدة ملفات شائكة، كان أبرزها مواجهة تفشي فيروس كورونا،
وقد أقامت علاقات قوية مع بقية الدول الأوروبية، ما عاد بالنفع على الدولة الفنلندية ككل. ومع نجاحاتها السياسية فقد وضع اسمها في قائمة BBC لعام 2020، واختارتها مجلة فوربس في المرتبة 85 في قائمة أقوى 100 امرأة في العالم، ووضعت صورتها على غلاف مجلة تايم التي اعتبرتها من ضمن القادة المؤثرين في العالم. مؤخراً طالب عدد من الفنلنديين باستقالة سانا مارين من رئاسة الوزراء، وذلك بسبب شبهات فساد مالي حول بدلات تغطي كلفة وجبات الإفطار في مقرها، والتي بلغت شهرياً 850 يورو، الأمر الذي اعتبره البعض فساد مالي بعدما كانت الفواتير لا تتجاوز 300 يورو، ودفع مارين للتخلي عن بدل الطعام، وذلك لإيقاف الشبهات حولها، مع استمرارها في منصبها حتى اليوم لتسبق الكثيرين في حياتها المهنية رغم صغر سنها، لكن مع قوة خبرتها السياسية.